Mais là, je trouve que c'est directement parce que ça fait longtemps que je ne suis pas. Je suis désolée. Quand je vais vous donner l'autre formation graphic design, ok, c'est vrai que je partage avec vous. Ou reste une prête à partager avec vous dès que je vais vous donner toutes les vidéos. Mais d'abord, je vous garantis, je passe de nouveau un moment de qualité que je vais vous aider ce genre de vidéo. Surtout sur les vidéos qui aiment les bizarres. Ou reste bizarre, j'ai l'autre version de ou ma roche, elle a chez elle, elle a dit de mais d'abord, je pense que c'est la première fois. كل واحد فينا تخلق على فكرة الخير والسلام ولكن malheureusement الحياة كتجينا حساب أمور مختلفة كتخلق فينا دنيا روح شر ونزاع خبث النفس وهنا الناس كيتقسموا على جوج كاين اللي كيقدر يضبط داك الشر يسيطر عليه ويقمعه ويجعل البذرة ديال الخير أو النزاعة ديال الخير هي اللي متحكمه وطاغية بسلوكاته وتصرفاته وكاين اللي كينجرف مع اليسر وكيكون عيبو قريب والشر اللي فيه السابق انا اليوم ما كنهضرش على الشر ولا الخيبة ولا لا ميشونسيتي كدفاع على النفس او لا كرد فعل مع تحفظ على هذه الفكره او لا كضروره في مواقف معينه نو كندوي عليها من منطلق انها خيوبيه مجانيه مي شونسيتي غراتويت هي واحد لو ستيل دو في واحد لو مود دو في عند واحد النوع ديال الناس سائر تعاملهم مع المحيط ديالهم الوغ كيفاش نتعامل مع هذا النوع ديال الناس La méchanceté est l'expression de l'amertume des gens qui n'ont pas pris soin de leur souffrance. ثاني فكره خاصك تقتنع بها تشرب بها وتامن بها باش تتقن التعامل مع هاد الناس هي انك تخيل نفسك وفعلا راك سير كاليفي عليهم بمعنى امن دائما بلي نتوما ماشي نفس الدرجه نتوما غير متكافئين لا بروف هو انه دو لوان كيبانوا لك بلي دوك لي جون اي سون ميشون دو مانيير غراتويت لو كان كنتي بحالها ما كانش غادي يبالك هادشي دونك اي جدال ولا نقاش ولا شجار تقدروا تدخلوا فيه هو من الاساس فاشل اذا نتوما ماشي بحال بحال دونك من الاول انسحب وما تدخلش في اي شجار اكيد كنا غادي نتفقوا بلي لو سونتيمون اللي كتجي فينا لا ميشونسيتي غراتويت واحد لو سونتيمون ما زوينش سونتيمون دو ماليز سونتيمون ما زوينش ولكن هاد لو سونتيمون كيختفي من واحد لواحد الطريقه باش نتعامل معاها انا والامباكت اللي غيدير فيها ماشي هو اللي غيدير فيك يقدر انت تكون احسن مني وتعامل معاها بطريقه احسن بغاف كتختلف الحده ديالو من شخص لشخص على حسب المناعه النفسيه ولكن دابا كونكريتمون واش هاد الامباكت واش هاد الواقع ديال ديك لا ميشونسيتي اللي جات من داك الانسان الميشون الحقود الحساد الخايب واش نقصات منك كونكريتمون فعليا مش طريقه مرئيه واش جهلاتك تكتئب وتسد عليك وما تبغيش تشوف الناس تيلمون طرات فيك هكذا واش جهلاتك تراجع على واحد الحاجه شحال من داك تحلم بها وشحال من داك تخطط ليها واش درت فيك انفراكسيون اللي صعيب التعالج اللي كتبان لك بلي شحال خصك بزاف باش تجاوزها اذا غير سؤال واحد من هادو كان الجواب ديالو هو اذا سمح لي غادي نقول لك العيب راه فيك والمشكل راه فيك شحال عشتي شحال مازال غاتعيش شحال شفتي ديال الناس شحال مازال غادي تشوف واش كل واحد من هاد الناس داز او لا غادي دايتي دوز او لا غادي يدوز واش يستحق يخلى فيك التوشي ديالو واش راه الدرجه دي با كوفير تا الدرجه دي اكسيسيف خاصك تخدم على راسك الحياه عامره بالمطبات عامره بالتقلبات فين يبانو هاد سفاسف الامور الا من هاد الليفل تسجل راسك وشفتي بلي راك فخاجيل عرف راسك تابعك خدمه كثيره هذا هو الوقت باش دار ابعد من هذا كاين بيض واحد وكحل واحد ولكن كاينين دي نيونس دو غري هذاك الشر لو كان ما كانش وهذاك النوع ديال الناس اللي ديزاغريابل اللي ديبوطون لو كان ما كانوش ما كنتيش غيزعرف بحق الناس زوينين في حياتك كانت حياتك غتكون مثاليه بطريقه ممله لانه حنا ماشي في الوصول من تحتك ماشي في الدسم زعما ما عندناش حلقه حياتنا ماشي عباره على حلقه فيها قوه الخير
خير وقوى الشر وفي الاخر ديال الحلقه قوى الخير كتنتصر على قوى الشر وقوى الشر كتطلع السما كتبان ديما نصيحه عليك حياتنا صعيبه حياتنا صعيبه من هكذا وخاصها تسلح ليها تعايش تقبل والتجاوز سيرتو مع هاد النوع ديال الناس تجاوز Voilà, c'était le tout pour la vidéo d'aujourd'hui. J'étais heureuse, voilà, que j'ai regardé la vidéo parce que de un, ça fait longtemps que j'ai pas filmé une vidéo et qui m'a fait filmer les moments où les kendoos, les kendoos, ce sont des moments de qualité, croyez-moi. Je vais faire des d'une manière continue, malheureusement. Deuxièmement, le sujet qui est mis à qui va continuer beaucoup la voix, donc, mais qui est finant, des métiers qu'on a, l'entourage des loups, des personnes noires, mais derrière. كيستاهل ماشي كيستحقوه فينا المهم اللي فيهم تجريح ولكن صافي لا بين ناخذ شويه ديال الوقت باش نعرفوا كيفاش نتعامل معاهم سي بوكو جيمري بيان انكم تبارطاجيو لا فيديو اوفون باش توصل لو ماكسيموم ديال الناس كاين الناس اللي كيعانيو من هادشي و ما كيعرفوش يتعاملوا مع الناس و مالوغوزمون كيغرقوا في النيجاتيفيتي ديال لي زون اللي كيجيوهم من هذاك النوع ديال الناس دوطخ بار بغيت نقول لكم شكرا بزاف plus que 13 mois qu'on est ensemble, ça fait plus que 13 mois. Bach que tu fournis, je que tu as terminé, bach que tu me mets là, bach que tu me mets. Merci beaucoup pour les gens qui me soutiennent, je vous suis reconnaissante. Et comme elle m'a dit, je vais pas lâcher, Régine Kumbel, Heidesh, ça me passionne simplement. En attendant la prochaine vidéo, je vais vous montrer la fresco, et je vous offre des zoomies, très liouche, tu les vois, et je vais vous montrer, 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 et je vais vous montrer,